بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله المحيط القديم الأزالي الذي خلق الكون والأكوان وأمدها بقدرة هيبته وفرغ سلطانه على كل ملك وجني وشيطان وحاكم وسلطان، فخافته جميع مخلوقاته وأدعنت وسددت وأجابت دعوة اسمه العظيم الأعظم لمن تكلم به، وأسرعت بالبراهين المحكمة في جميع قلوب المتصرفين بسر بلد زاد. وأقسمت عليكم أيها الملائكة العلوية والأرواح الروحانية الشريفة الزكية الطاهرة خدام هذه الأسماء الطاهرة للواحد الأحد الجبار بما جمع في بحر الأسماء من الأنوار، أن تأمرون جنودكم وأعوانكم وخدامكم أن يقذفون بشهب النار على كل من عصى داعي الملك الجبار من شياطين الجن المتمردة العاصية طهشا طهشا شكونا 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 أغلالا أغلالا غليهونا غليهونا المكون كل مكنون، إنما أمره إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون. فما شأنكم إلا أن تكونوا لله خاشعين ولأسمائه طائعين ولبطشه خائفين ولرحمته راجين ولإسمه العظيم الأعظم خادمين ومضطردين بعزة بطحش بطحش طحلشونا طحلشونا أشمخ أشمخ شماخ شماخ العاري على كل باراخ هورين هورين باروخ باروخ وهو الذي يحيي ويميت إذا قضي أمرا فإنما يقول له كن فيقول. آنا آنا فانا فانا يعنون يعنون في القدسية قديما منشئ الرحمة ركاما إذا خر من في السماوات والأرض طوعا أو كرها لعظمة الملك الجبار الذي جل في علا ليكون كون كرسيه زهرا زهارا يخرج منه دخانا صعودا أنمونا أنمونا مخبرا مخبرا مميز مميز آل آل فكشال فكشال شامخ شامخ آل آل إيل إيل ويه ويه إنك على ما تشاء قدير. خلق الأرض على بحر أجاج يتلاقم زخرا وانفرد بالوحدانية فوق كرسيه لم يتخذ صاحبة ولا ولدا. احضروا إلى مقامي هذا وارموه بشهاد من نار على كل من عصى داعي الملك الجبار بعزة برهتية برهتية تتليه تتليه طوران طوران ياهم ياهم هو هو لا إله إلا هو قرين قرين قوي كبار متلين متلين طورا طورا مسدلا مسدلا بزدلا بزدلا تبارك رب العالمين.